الوغ البنات، هنايا غادي نبدا لكم باول حاجه قبل ما ندوز معكم لا فيديو المراحل. غندوز غابيدمون غنشرح لكم شنو هما الادوات اللي استعملنا وهكا باش تاخذوا فكره، ونعطيكم حتى واحد لاستيوس مهم بالنسبه للناس اللي بغاو يمشيو يشريو داكشي نيشان كيف بغاو، يعني ما كاينش مشكل. وبالنسبه للناس اللي كيبغيو يقتصدوا دائما كيف عودتكم كنحاول نزيد لكم في لي فيديو شي شويه هكا مهم بالنسبه للناس اللي كيعجبهم يقتصدوا، فيقدروا ياخذوها بعين الاعتبار. الوغ بلا ما نطول عليكم، كاينه هاد لاكول هادي ديال غوريلا. هاد لاكول زوينه بزاف، كتلصق يعني فريمون مع الخشب، تري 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 افيكاس. مهم في الاول انايا شريت هادي، وملي مشى الزوج ديالي باش ياخذ دي زوتي اللي خاصيننا جاب هادي هكا كتباع بوحدها، وهاد لوتي هذا اللي كتلصق فيه كيتباع بوحده. المهم كدور الا كان عندكم شي استفسار من بعد وشريتو هادي وما عرفتوش كيفاش تخدموها ولا كيفاش ديروا، خليوها ليا في التعليقات فانا غادي نشرح لكم. منشار يدوي غادي نحتاجوه، سورتو غادي نوريكم حنا فاش احتاجيناه، يعني باش تقطعوا شي خشبه كبيره. يعني هاد منشار صغير ما عاديش يخدم لكم الصراحه، ولكن تخيك هكا باش كيجي الراس مخشي هكا مع الراس. فاش كديروا الكادر ديال ديكوراسيون ديال السداده، يعني في ديك المرحله باش كتقطعوا هاد العود هذا، باش غتقطعوا هذا العود وغتقادوا ديك ديكوراسيون، يعني غتحتاجوا هكا منشار يدوي صغير. بالنسبه للصباغه الصراحه انا كنت باغا لا باز بالبلون، وهذاك ديكوراسيون ديك الزخرفه اللي درنا من بعد كنت بغيتها بالكريم، مي الزوج ديالي ارتأى انه صراحه ما يليق ليناش البيض مع الدراري دغيا يتوسخ، فهو فاش مشى خدا هاد لو نوار هذا، خدا هكا صباغه بالكحل. وانا خديت هادي بالبيض، ولكن بصراحه ملي درت بلون سور نوار ما جاش زوين بزاف. غادي نخلي لكم واحد الصوره هكا في الجنب غتشوفوها من بعد كيفاش جات في الاول. فانا عاودت وليت هادوك. المهم انا ملي كنقول لكم على البلون فهما هادشي وهذاك الديكوراسيون اللي لصقت على سدادر هما اللي كنت صبغتهم بالبيض وما جاوش زوينين ملي حطيتهم، فوليت عاودت خديت هاد الصباغه هذه اللي كانت ديجا عندي، حيت عارفيني انا مع الدي اي واي، دونك تقريبا شحال من حاجه كتكون عندي. دونك كانت عندي هاد الصباغه هذه اللي بالكري، هي اللي عاودت صبغت فوق منها وجا المنظر ديالهم زوين. دونك كري سور نوار جا افضل بكثير من بلون سور نوار. مهم هاد لي بانسو هاد البانسو هذا بالنسبه لهذا ديال الفيرني فانا كنديرو في الماء سخون باش كيبقى هكا، باش كيبقى ما كيكرمش. بالنسبه لديال الصبايغ فانا كنديرهم في هذاك ديسولفون ديال لاسيتون، يعني ديسولفون ديال الصباغه اللي كديروا، فكيحتفظ على لي بانسو، كيخليهم هكا رطبين ما كيقصحوش. هادو ديال الكري. المهم هادي الراس ديالها صغير، فكاينين دي بانسو اللي عندي الريوس ديالهم صغار، حيت ملي كتلصقوا كلشي دي فوا كتخرج لكم لاكول. هاد لاكول هادي كتسيح كتوركو كيخرج لكم دوك الزوائد وداكشي، فكضطروا تمسحوا. ملي كتمسحوا ديجا كيكون هذاك الاخر مصبوغ بالكحل، يعني ملي كتبداو تلصقوا راه كتكون ديجا صبغتوا لا باز، فكيبدا كيتخلط لكم داكشي. يعني خصكم ضروري دي بانسو اللي يكون الراس ديالهم رقيق بوغ لي روتوش، يعني باش كتروتي بغات تخرج، باش كتصلحوا داك الاخطاء اللي فوالا كتصلحوا دوك الاخطاء اللي مهم داك الوسخ اللي كيطراو داكشي. يعني خصكم فريمون دي بانسو، سورتو الا كنتو درتو بحال هاد الديكوراسيون اللي انا كنعتبرها سامبل، يعني بغيت شي حاجه سامبل. اما سينو الا اختاريتو ديروا هكا زواقه، فزواقه سهله غتصبغوها هكا وغادي تعاودوا تحطوا فوق منها. شنو عاود كاين هاد الفيرني هذا، يعني هذا اخر حاجه غادي تستعملوها. المهم انا صبغت لاكوش الاولى بنوار، وغادي تشوفوا المرحله كيفاش صبغت، ونعطيكم واحد لاستيوس زوينه بالصباغه باش يجي داكشي ناتوريل. من بعد من نشفات ليا الصباغه فانا درت عليها كوش ديال هاد الفيرني هذا.
المهم هو كيثبت الصباغه او ميم طون كيخليها كتبري، ما كتبقاش الصباغه كتبان مات. حتى جينا حتى هذا ايضا، هذا سميتو الوود فيلر. هذا الوود فيلر لاش كيلاق يعني بحال هكا، لا درتو شي تقبه بالفيس وهكا ولقيتو ان ديك التقبه مثلا ماشي هذيك هي بلاصتها، خصكم تطلعوا شويه وتهبطوا، كتبقى لكم هذيك التقبه ولا داك الفراغ، فكتملؤوه بهاد العجينه هذه، عجينه ديال البلاستيك ديال الخشب. المهم هي راه قاصحه بزاف وصعيبه شي شويه في الخدمه، ولكن فريمون كتخلي هذاك الخشب كتملا الفراغات وكيبان داكشي ناتورال، وعاد من بعد خلاص راه كتعاودوا فوق منها الصباغه. دونك هي هذه كاينين بزاف ديال لي مارك. المهم هاد لا ماركه ديالها ما غالياش. اكيد غتحتاجوا المترو باش تشدوا العبارات ديالكم. هاد المسطره هذه حتى هي باش غتحتاجوها ملي تكونوا كتلصقوا الكادر ديال السدادر، فخصكم تعبروا ان عندكم زاويه قائمه. مهم تشدوا العبارات يعني تحتاجوا هاد المسطره هذه. هذا غتحتاجوه باش تشدوا الخشب، مثلا فاش تبغوا تلصقوا الزواقه تبغوا تشدوا شي حاجه. سينو الا ما كانش هذا بسيطه، حيت انا بصراحه ما عنديش كاع لي زوتي، يعني كاينه شي حاجه ديجا عند الزوج ديالي، ما شريناش بصراحه كلشي، كناخذوا غير لي فريمون اسونسيال. سينو كنكملوا من عندنا وصافي، كي كنقولوا كنلبقوا. كاين الا ما عندكمش هذاك فممكن تعوضوه بهذا، فعنا بزاف نفعنا بصراحه. شدينا به زواقات، شدينا به شحال من حاجه ملي كنكونوا دايرين لاكول وكنبغيو داكشي يثبت، فهذا نفعنا هذا الزيب. شنو كاين هاد لي فيس صراحه خدينا حنا جوج ديال الانواع. كاين واحد النوع طويل على الاخر، يعني حيت كاينين شي بلايص اللي غتحتاجوا فريمون فيس يكون قصير على الاخر وتا في العرض، يعني بحال مثلا فاش لصقنا دوك الفوقانيين رقيق بزاف ما قدرناش نديروا عليه هذا اللي غليظ، حيت هذا بحال كيفرع كيدير شقات في العود، فكنديروا هذا اللي صغر منه ورقيق عليه. يعني غتحتاجوا هكا فيس يكون طويل وغليظ في البلايص اللي غادي يكون فيهم الخشب قاصح، وفيس اللي يكون رقيق عليه. الوغ هادشي اللي كاين. اكيد بالفيس غادي تحتاجوا هذا شينيور. سينو ممكن تستعملوا هكا نطرقاو الفيسات، ولكن نطرقاو الفيسات فكتجي شي شويه عاوتاني ما كتربحوش فيها الوقت بلوس التماره، اصلا هما فيهم شي شويه ديال الخدمه وفيهم شي شويه ديال التماره. دونك من الاحسن الواحد يختصر الوقت وياخذ هكا دي فيس. دونك كنظن هاد السيبورات هادو بصراحه كنت انا بغيت هادو اللي نلصقهم باش نشدو التكايه مع السداري، فزوج ديالي اختار ياخذ هادو سورتو هكا مع الدراري، وراك عارفين ممكن يجروهم ولا شي حاجه، فهو فضل ياخذ هادو. باغ كونطخ اللي ما عندهمش الوليدات في الدار يعني ممكن ما يستعملوا لا هادي غادي يديروا غير لاكول من التحت ويثبتوا بالفيسات. فمن بعد غنشاركوا الطريقه في لا فيديو. هنايا بالنسبه لي زوتي خدينا هذه خديناها غير من والمارت، فهذه كتجي معاها واحد باكيه فيها واحد العدد ديال هاد الكاريط الحرش، وهذا هو اللي كتليسيو به. يعني هذا مهم بزاف قبل ما تصبغوا الخشب كتليسيو به. الا كان عندكم هكا شي تقطيعه قطعتوها ما مقاداش كتقادوا به، كان حرش ومشنتف يعني تا هو تيليسي لكم. يعني هذا غادي تحتاجوه، يعني شي حاجه اللي ضروريه. المهم حنايا بالنسبه للناس اللي غادي يمشيو نيشان لهم ديبو غادي يقطعوا الخشب وغيجيبوا عباراتهم اكزاكت، غيجيو نيشان غيديروا المونتاج، ما غاديش يحتاجوا هذا المنشار. هذا المنشار صراحه خديناه ديال زوين من نهار بلاك فرايداي، كانوا مهبطين فيه الثمن، يعني نقدر نقول لكم 70% اللي كانت ناقصه على الثمن ديالو، وخديناه. فيه هنايا كيشعل باللازير وكيوريكم هكا الخط وكتقطعوا. صافي هادشي اللي كاين. انا هنا احتاجيت بانسو باش كندير هكا هاد لاكول هادي فاش كنلصق هذيك الزواقه باش يجي داكشي هو هذاك. المهم كي قلت لكم لي بانسو ريوس ديالهم صغار. صافي هادشي اللي كاين على العموم، يعني ما كايناش شي حاجه كثيره. يعني كيفاش درنا حنا الخشب دائما البنات نتوما ماشي اوبليجي ديروا هادشي اللي درت انا، فهذه كتبقى طريقه للناس اللي هكا كيعجبهم يقتصدوا وينقصوا يوفروا في الثمن. اما اللي ما كيعجبوش بحال
بحال هاد التخربيق هذا، فممكن يمشي عادي ياخذ الخشب ديالو اللي خاصو وما كاين حتى مشكل. بالنسبه للخشب فحنايا بصراحه ما قطعناش عندهم، يعني كنشريو داكشي بداك العبارات اللي عندهم، وكنجيو حتى للدار وكناخذوا عباراتنا وكنقطعوهم، لان كان راجل قلب اونلاين ولقى انهم عندهم مشكل انهم ما كيجيبوش لك العبارات اكزاكت، يعني ما كيجوش هما هادو كيقدوا يعوجوا لك يقدوا ينقصوا. وفعلا فاش مشى وانا كنت قلت ليه اول مره جيب عبارات مقطعين من عندهم، وفعلا حيت حنا ما تقديناش بصراحه كلشي، يعني خدينا في الاول عبار ديال 2 سدادر، من بعد الناس الداري اللي باقا ناقصنا، وعاد من بعد درنا هذيك الخشبه اللي مهم الخشبه اللي درنا بها لي كوطي خديناها مع ديال 2 سدادر، ومن بعد زدنا الخشبه اللي بغينا نصاوبوا بها الكوانات ان شاء الله اللي باقيين هكا كيتصاوبوا، ما غاديش يكونوا في هذا الفيديو نظرا لان الفيديو غتجي طويله بزاف. ففكرت اني ندير لكم هاد لابارتي الاولى ديال الفيديو، لابارتي الثانيه ان شاء الله ندير لكم فيها الكوان ولا طابل ان شاء الله من بعد. فقلت ان يعني ملي درنا العبار ديال 2 سدادر وفعلا طلبنا منهم انهم يقطعوا لنا بصراحه غير الكوطيات، اما هذوك الخشب الطويل جبناه حتى للدار وقطعناه، ففعلا لقينا ان العبار عوج ولقينا معاه مشكل، فجينا نلصقوا وحده على وحده. المهم العبار ما كانش مقاد، يعني ما كيجيبوش لك مسطره، هو صافي كتعطيه كيقطع لك داكشي وصافي، هو ما شغلوش انه يجيبوا لك هذاك. وقبل ما يقطعوا ليه قال لي يعني انا نقدر ما نجيبوش لك ما نجيبلكش العبار اكزاكت. ايوا داكشي علاش من بعد كنصحكم الا عندكم هكا منشار في الدار من الاحسن ما تقطعوش عندهم، يعني جيو حتى للدار وقطعوا باش يجيوكم عباراتكم هما هذوك. صافي الا ما عندكمش ولا شفتوا انكم ما غاديش تاخذوا منشار، فديك الساعات راه غادي تقطعوا وغادي تحاولوا تقادوا داكشي. الوغ شنو خدينا هذه بصراحه كانت لي تزيين، راه الثمن ديالها رخيص وفيه بزاف ديال الاشكال وكل شكل على حساب الثمن ديالو. خلينا هاد تروك هذا. مهم انا كنهضر لكم على هادشي ما غاديش تفهموا شنو كنقول حتى غادي تشوفوا من بعد لا فيديو، وعاد ديك الساعات غادي تعرفوا كل حاجه اللي هضرت لكم عليها. الوغ هذه خديتها في الاول صبغتها بالابيض ومني ما عجبنيش الابيض فعاود صبغت فوق منها الكري. غادي تشوفوا لاستيس ديالها وفاش غادي نستعملها. المهم شنو درنا بالنسبه للستركتور ديال السداري، فكيف كتعرفوا مهم غادي يجي بحال هكا وغتشوفوا داكشي في لا فيديو. هاد الخشبه هادي الثمن ديالها كيدير 9 دولار 99، وهاد الخشبه هادي الثمن ديالها كيدير 4 دولار. الوغ مهم باش ديروا ان كادر يعني راه نورمالمون غتحتاجوا هاد الخشبه هادي، وانا ما خديتهاش عريضه بزاف حيت ما بغيتش السداري يكون عريض، يعني هادي راه ما فيهاش بزاف. المهم ما عنديش حاليا العبار ديالها اكزاكت، ولكن هذه هي اقصر خشبه في هذا العرض هذا اللي ممكن تلقاو في هذا السمك هذا ديال الخشب اللي غتحتاجوا باش ديروا التوجيه، يعني هذه هي اصغر عرض. اوكي دونك قلت انكم نورمالمون باش تحتاجوا ديروا هذيك التربيعه ديالكم داك المستطيل، يعني نورمالمون غتحتاجوا جوج من هنايا وحده هكا وحده هكا، وتقسموا وحده من هنا ومن هنا. فو ان هاد الخشبه يعني غتكون في التوجيه وهذه غتكون فقط على الظهر، فهذه الثمن ديالها ارخص من هذه يعني ناقص عليها. دونك بيسكو هي مدرقه ما بيناش فاختارينا انها تكون هذه على الظهر وتكون في الجنب اللي ما كيبانش، والجنب اللي كيبان فاحنا كنديروا فيه هذه، يعني هذه درناها في التوجيهه وكنديروها في داك الجنب اللي غتكون فوق منه التكايه اللي غيكون باين. جيسبر كنتمنى ان المساله تكون واضحه. المهم انا تنشرح لكم، واي حاجه ما فهمتوهاش اي استفسار غتخليو لي كومونتير غتخليو لي في التعليقات. الوغ قلت ان هذيك التوجيهه اللي كتبان كلها درناها بهذه اللي الثمن ديالها 9 دولار 99، والتوجيهه اللي ما كتبانش فدرناها بهذه اللي الثمن ديالها 4 دولار. المهم بالنسبه للخشب راه قاصح، ما تقولوش ان الكاليتي ديالته خايبه ولا شي حاجه، فهو الخشب قاصح وصحيح. الفرق اللي فيه هو انه هكا اللون ديالو خايب كيبان بحال هكا، يعني ماشي شي كاليتي زعما في كاليتي بالنسبه للشكل، اما كاليتي بالنسبه للصح فهو صحيح. كنظن انه هو في الصح صحيح على هذا. ان توكا غادي يتصبغ بحال حنا درنا في لو نوار، يعني ما كانش عندنا مشكل، ما كانش
ما كاينش باين. هادشي كامل غتشوفوها البنات في الفيديو وغادي تفهموا. المهم انا كنوريكم هاد الطروفه حيت سبق ليا ديجا ودرنا المونتاج ديال السدادر، فانا دزت لهاد الفيديو اللي غادي يكون توضيحي وكنشرح لكم هاد الشياطه اللي بقات عندي. بالنسبه لهادو فهادو درناهم في هاد الطول اللي كيكون ديال السداري، يعني كتكون خشبه هكا طويله. كنظن هذه راه الثمن ديالها فقط $3 وفيها 2 متر و43. هذه حتى هي فيها 2 متر و43 واللي تحت منها نفس الشيء، يعني كيكون فيهم 8 فيت بثلاثه بهم 8 فيت. هادو هما الاثمنه ديالهم باش نعطيكم فكره. الوغ قلت هادي درناها الوسط لا ميم شوز، يعني العوض باش غديروا هادو ان توكا ما غتحتاجوش شي حاجه اللي هي طويله بزاف، حيت الوقيته اللي كتوليو كتحطوا هادي فيلاه كتجي. سينو بغيتو انكم تشريو كاملين، يعني تشريو الكادر كامل، يعني تشريو القدام واللور والجناب والوسط تشريوهم من هذه ديال $9، فكيبقى لكم نتوما الاختيار. المهم هذه طريقه درتها انايا اقتصدت فيها وفعلا نقصات علينا بزاف، سورتو اننا ما شريناش كلشي دقه وحده، يعني كنا تقريبا حتى كنساليو الخدمه كاريمون، يعني ديال داكشي اللي كنديرو عاد كنوليو كنمشيو نتقداو كنزيدو داكشي اللي خاصنا. يعني درناها تقريبا على 3 المرات، تقدينا على 3 أو 4 المرات، فجات رخيصه بزاف ما حسيناش بالثمن ديالها يعني، وسورتو بهاد الطريقه اللي درنا. فوالا اقتصدت لينا على جيب، وحتى يعني ما شارجيناش داكشي كامل وبقينا غير حاطينه. مهم كيف قلت لكم هذه هي الطريقه اللي استعملت انا. استعملت هذا في الوسط، استعملت هذا من الجنب وهذا من الجنب، غيبقى شي شويه ديال الفرق. فانا اصلا صبغت السداري وقديت له الديكوراسيون ديالته. ان شاء الله ملي غادي نديرو البونج غيجي مخشي. ان توكا غندير لكم من بعد ان شاء الله ملي غادي ناخذ البونج غندير لكم وغنسالي لو صالون كامل، غادي ندير لكم فيديو كامله وغتشوفوا الشكل النهائي ديال السدادر مع البونج. وديك الساعات الا عجبتكم الطريقه اللي درت انا، فاحنا ماشي محترفين، يعني راجلي ماشي نجار ولا انا كذلك، فقط سولنا الناس اللي محترفين، الناس اللي كيعرفوا، خدينا بعض الافكار. وهذا الشكل اللي درت انا في السدادر ديالي فجاني من راسي، يعني ما خديته من حتى شي واحد. انا فقط سولت وعرفت فقط على لا ستركتور ديال السداري كيفاش كتكون. باراسويت هذيك ديكوراسيون اللي درت انا فجات من وحي راسي. وانتم كيبقى لكم اختيار. الا بغيتو ديروا زواقه راه كاينين البنات اللي هنايا في امريكا كيبيعوا زواقه مغربيه. كاينه واحد السيده سميتها ايمان ارتيزون، ممكن تقلبوا عليها، عندها اون باج فيسبوك سميتها ايمان ارتيزون، راه كتبيع زواقه. الا ما بغيتوش ديروا هكا. المهم هادشي اللي درت انا الصراحه فيه شي شويه ديال الخدمه. الا شريتو زواقه نيشان صبغتوها وجيتو نيشان لصقتوها، حيت سدادر ماشي هما اللي فيهم تماره، باش نكون اونيت ماشي ديك التلصاق وداكشي اللي فيه تماره، يعني باش كتصاوبوا لا ستركتور ديال السداري ماشي هي اصعب حاجه. اصعب حاجه هي هذيك التزويقه اللي درت، باش خدينا هادو كتصبغوهم وتسناو عليهم ليله كامله تنشف وتعاودوا توليو تقطعوهم. سورتو كي وريتكم عندنا داك المنشار اليدوي، يعني ما عندناش منشار ديال الضوء. فكان شي شويه هذيك هي المرحله اللي شدات مني الوقت بزاف بزاف بزاف. وشي مرات في الاول ما كتكونيش عارفه، وعاد كتبداي تعلمي، عاد كطيحي على لا تكنيك بوحدك، حيت ما كاينش شي واحد اللي بروفيسيونيل غيوريك، كتكتشفيها راسك. انا وزوج ديالي كنبقاو هكا في بعضياتنا، وفكره من عندي فكره من عنده، حتى كنلقاو الحل وصافي. هادشي اللي كاين البنات باش ما نطولش عليكم بزاف هاد المقدمه. الوغ بالنسبه لهادو فاحنا درنا 6، يعني درنا 6 ديال الوحدات في الطول. بالنسبه للعرض درنا 70 ودرنا 6 ديال هادو غير $1 واحد. ولكن واخا $1 ملي كديروا 6 وكتثبتوهم بلاكول وكتثبتوهم بلي فيس غادي تشوفوا معايا في لا فيديو دائما، ففريمون داكشي كيبان صحيح. يعني زوج ديالي تبارك الله طلع فوق منهم وتمشى عليهم، وانا جالسه عليهم دابا وكنهضر معاكم، فتبارك الله داكشي كيبان صحيح. يعني ماشي، واصلا باش كتحركيهم فريمون ثقال، يعني الا جيتو ديروا كلشي بخشب بحال هكا فكنظن غادي يجي اثقل. فهذه خفيفه 6 ديال الوحدات غادي يجيو هكا على الطول. هذه اللي شي شويه ثقيله، دونك درنا منها 4 الوحدات في السداري وصافي. هذه درناها القدام وهذه درناها اللور، وبالنسبه للطول ديال السداري على حساب شنو عندكم. وهادشي ما كان البنات. اخر حاجه هادو، دونك هادو
هادو راه تيكونوا فيهم دي بو حتى هما غتلقاوهم بزاف ديال الاشكال. فاحنا خدينا هاد الشكل هذا، وفاش جينا نلصقوا في التكايه باش نشدو ديك لا فورم كنا لقينا واحد المشكل وما استقات ليناش، وبقينا كنفكروا اون فان كونت لقينا لاستيوس ديالها هي انك تحكوها من هنايا. يعني ملي غادي الا درتو سنتوما التكايه بحال الشكل اللي غادي نديرها انا، فاش كتجيو الملاقيات كيكون هذا مهزوز بحال هذا العرض هذا، ولا كان الاخر مهزوز فكيجي داكشي هكا ما كيجيوش ميتين مع بعضياتهم. الوغ لاستيوس ديالها البنات الا نتوما درتو بحال هاد الطريقه فغادي تاخذوا هاد الليسور هذا اللي هضرت لكم عليه في الاول، وغادي تحكوا به. غتبداو داكشي علاش قلت لكم هذاك راه ضروري، يعني غتبقاو تحكوا به حتى كتردوه بحال هكا. ما عرفتش واش واضح لكم هكا في الكاميرا، ان توكا انا راه كنصور في الليل هكا في الكراج، الاضاءه ما واضحاش بزاف. الوغ قلت لكم غتبقاو ديروا هكا حتى كتليسيو، وكتعاودوا تليسيو هذاك اللي غيجي من تحت منه، كتبقاو تقاديو وانتوما كتليسيو وانتوما كديروا تجربه وكتشوفوا واش هو هذاك، باش عاوتاني ماشي تليسيوه بزاف يولي داكشي ماشي هو هذاك. يعني نتوما كتخدموا نتوما كتجربوا كديروا شويه كتحكوا شويه وكتجربوا وتعاودوا تحكوا ثاني هكا من الفوق. راه غادي تشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديو كيفاش جات. كنظن اني طولت عليكم شي شويه، ولكن هاد التطويله غادي تكون ان شاء الله بالافاده. يعني كنشرح لكم فيها شنو هما لي زوتي اللي غتحتاجوا، يعني من الاول غتكونوا عارفين شنو كاين وشنو ما كاين وصافي. وبعد النصائح اللي ممكن تفيدكم يعني باش نستافد. غنوريكم زواقات حيت كاينين شي زواقات باقي ما لصقتهمش، يلا غادي نلصقهم. بالنسبه للزواقات فهما هادو حنا خديناهم من الي اكسبريس، راه الثمن ديالهم رخيص بزاف، $2. هادي $2، وكنظن ان هادي تقريبا لا ميم شوز. صافي كان ملي كيوصلوا كان هكا كنصبغوهم وتنخليوهم ينشفوا، تنستعين بداك البانسو الرقيق اللي قلت لكم باش هكا كنحاول هكا نشوف الجناب باش يكون داكشي مصبوغ هو هذاك. صافي من بعد كناخذ بانسو الرقيق اللي وريتكم، وكنبقى كندير ديك لاكول ديال الخشب بحال هكا. نتوما كتشوفوا فيها زخرفه بزاف، الا جيتو ديروا لاكول بحال هكا فداكشي كله غادي يترول لكم. بنات سيتي بريفو اني ندير لكم فيديو فيها ستادر، وفيديو ان شاء الله اخرى على الكوان وعلى لا طابل، ولكن فو اني قلت من الاحسن ندير لهم فيديو توضيحي اللي نهضر فيه على لي زوتي كاملين اللي غادي تحتاجوا، هكا غادي تكون عندكم فكره. عاد ندير لكم من بعد فيديو ديال ستادر. فلقيت ان هذا الفيديو اللي توضيحي اللي كنت متوقعه غيكون فيه 4-5 ديال الدقائق، لقيت ان فيه هكا كي كتشوفوا 22 دقيقه. فممكن ليش نعاود نزيد سدادر هنايا باش نخلي لكم الوقت مزيان باش تفهموا، حيت الا جيت نزرب لكم هذاك الفيديو ديال سدادر فهو اهم حاجه، يعني خصو حتى هو الوقت ديالو. دونك غادي ننزلها لي دابا تشوفوا هكا فيديو ما قبل زعما هذا لا براتيك، ومن بعد ان شاء الله هذه غادي ندير لكم ديال ستادر وغتشوفوها كيفاش درتها مرحله بمرحله. الوغ بنات ترقبوا الفيديو ان شاء الله جوست ابري هذه، وكونوا في الموعد. ما تنساوش البنات دعموني بلي لايك ديالكم وتشجيعاتكم، ولا عندكم اي استفسار خليوها لي في التعليقات. فهادشي اللي كاين، تبقاو على خير في الفيديو الماجي ان شاء الله.